السلام عليكم. اليوم غنتكلموا على اول باب، هو باب ديال الزكام. الزكام هو برد معروف. الزكام واحد البرد كيصيب الراس، العلامه ديالو حكه ودغدغه وحكه والعطاس. والعلامه الثانيه كاينه من السخونيه، يعني الحمى بالعربيه، وحنا كنقولوا لها السخانه بالدارجه المغربيه. تصيب الراس من الشمس او من هواء جنوبي. هذا هواء جنوبي لا عطس عليك شي واحد كتشم ديك الريحه، هذا هو الهواء كيدور، ميكروب كيدور. عندنا العلاج ديالو، وهذا الشيء هاد النزله كتبان لنا حنا ساهله، ولكن اش كتولي هي؟ تولي سعال. البرد ساكن في الدار تاعني جميع الامراض الخايبه كتجي من البرد، وهذا السعال الا فات منه، الا فات من هذا السعال سكن، اش كيولي؟ كيؤدي الى مرض السل. والسل يا اخواني خطير خطير. كاين العلاج ديالو بالاعشاب، شي حاجه خفيفه يستعملها بنادم بيديه. هي يتصل، يدخل القناه ديالنا هنا، فتح الشاب، يدخل القناه ديالنا يستعمل هذاك الشيء اللي غنعطوه، وهذا افيكاس. وكيف كيديروا الناس الاولين، راك كنتي كتعرف ملي كيمرض لينا ولد صغير ولا هذا، كنمشيو عندو في العيادات الكبار الرجاله، شي مولود عندنا في المغرب ثقافه، كنمشيو عندهم كيديروا داك الشانوز وهذا، وكيشموه الدراري الصغار، وكيفاك الدري وهذا كنعاونوه، لان الدري الصغير كما ولا الراجل الكبير ما عندوش واحد المناعه قويه. والمهم نختصر لكم، انا هضرت مع الزكام، كاين بزاف الحوايج نختصر لكم، لان البرد جميع الامراض الخايبه كتورث من البرد. البرد الا ما عالجتيش معالجه صحيحه كيبقى ساكن، كيتكالما في الذات، وإلا سكن فين ما قاسنا البرد حنا كنكونوا مرض، دائما مرض. صافي، هذا هو الموضوع اللي عندي انا اليوم. موضوع كاينين مواضيع اخرين، اليوم ندوي على الموضوع اللي بغى يدخل القناه يتصل بينا، غادي نوريو الاعشاب، يصاوب داكشي بيديه وياخذ وصفه ليه والآل ديالو، بقى داكشي دائما كيف حنايا مواتين هادشي من الاجداد ديالنا. وهذا والسلام عليكم ورحمه الله.